ابو الاسوف. راح اسمعك، بس قول لي شلون شفتني؟ هاي جاي تسوي يا ولد؟ والله مسوي كمين للكلب ابن الكلب، ما خلى علي لو دجاجه. يعني قاعد يمهن 24 ساعه، بس اروح اشرب ماي اجي القى نقص اثنين. ادري انت مراقبني لو مراقب الدجاجات؟ يعني خلال 3 ايام ماكل 14 دجاجه، جعلك تاكل سم. ادري انت كلب لو حنفيش، راح تسمن من ورا دنات نفسك. هلا شو نقص معده. المشكلة لا عنده أهل تروح تعذرهم، لا تقدر تقعد تفاض وياه، يعضك ويصير بيك جرب. أنا ما باهضني بالسندويش 24 ساعة، بارس عضلاته وطاير ويا الرايح والجاي. أوع أوع، إذا هي سبع ما فكيت نفسك من الكلب، إذاك مهلس. ماكو كلب، أول مرة أشوف كلب يطير، يعني يعبر الإنساج بقمزة واحدة. أدري أنت كلب لو طرزان. بالسهلة تندق بيا، بس خلي الزمك الا شلع سنونك، اخليك تاكل بالسوائل. وياك وياك والزمن طويل، وانت على جاي هو هذا وقتك.